وإمام المتقين وإمام خليفة الله خليفة رسوله وحجة الله ووصي رسول الله ووصي رسول الله. وأشهد أن الحسن والحسين وأشهد أن الحسن والحسين وعلي بن الحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وموسى بن جعفر وعلي بن موسى وعلي بن موسى ومحمد بن علي ومحمد بن علي وعلي بن محمد وعلي بن محمد